مساء الخير واهلا بيكم مع حلقه جديده من بوكس تو بوكس. على فكره كل الناس اللي عندها برنامج الساعه 11 الاحداث عندها بتتلاحق جدا. هو لجنه التظلمات هتطلع قرار بايه؟ هطلع لكم دلوقتي التسريب اللي خرج من شويه صغيرين يعني. التسريب بيقول ان العقوبه علقت، يعني عقوبة لجنة الانضباط علقت لحين، طلعوا لي يا شباب كده الخبر ده، مصدر بالأهلي يلا كرة التظلمات تعلق عقوبة كهرباء لحين الفصل في دعوى بطلان الانضباط. لجنة التظلمات برئاسة المستشار عادل الشرباجي مجتمع دلوقتي، مجتمع من 3-4 ساعات، وكل الأحداث امبارح وأول امبارح بتقول إن اجتماع النهارده هو اجتماع شكلي. يعني ايه اجتماع شكلي؟ يعني بيقعدوا يدرسوا الاوراق، بيقعدوا يدرسوا التظلمات اللي وصلت، وانا قلت لكم امبارح راح لهم 4 تظلمات. التظلم الاول خاص بالنادي الاهلي في عقوبته اللي هي 200,000 جنيه. التظلم الثاني من كهرباء بيقول ان العقوبه 12 مباراه ايقاف ومليون جنيه غرامه، بيطلب الغائها او تخفيضها، بيتظلم عنها يعني. التظلم الثالث برضه من الاهلي بيحتج على العقوبه اللي اخذها رئيس نادي الزمالك، 300,000 جنيه غرامه وايقاف شهرين عن دخول المباريات. الاهلي بيقول دي قليله جدا في تظلم ثالث. ثم تظلم الزمالك لرئيسه، مش شخص رئيسه اللي عامل التظلم، لكن الزمالك لرئيسه اللي بيقول فيه انه بيتظلم ايضا عن عقوبته لها 300,000 جنيه وشهرين ايقاف. القصه دي كلها والاحداث دي كلها والقيمه العاليه ليها في المرحله دي وفي الفتره دي عشان عندنا كاس سوبر يوم الجمعه الجاي. فالزمالك بيهدد بالانسحاب من كاس السوبر. الزمالك مفترض وانا بتكلم معاكم دلوقتي على الهواء يكون في المطار، لكن هو مش في المطار حتى الان، لسه الزمالك ما راحش المطار، والناس عندنا بتتابع برضو الناس في المطار تشوف. لكن اتقال ان الزمالك حاجز حاجزين، حجز بالليل الساعه 12 بالليل طياره الى الامارات، وعامل حجز تاني الصبح الساعه 9 الصبح. كمان جالنا اخبار من بعض اللاعبين ان جالهم على الجروب بتاع الواتساب ان في تدريب الصبح الساعه 9 في النادي. اوسوريو قرروا حددوا الساعه 9 الصبح، فالامور مش قادره تستقر حتى الان. هل الزمالك بيعمل الكلام ده كوسيله ضغط على لجنه التظلمات اللي حتى هذه اللحظه مجتمعه وما طلعتش القرار، ولا الزمالك هياخد هذا الموقف فعلا؟ رئيس نادي الزمالك على صفحته قال ان هو هيبث الاجتماع بتاع مجلس الاداره اللي عقد امبارح مباشرة صوت وصورة للجميع على صفحته، مفترض في القناة الرسمية بتاعة نادي الزمالك. الكل مترقب لأن عندنا كاس سوبر وعندنا مباراة يوم الجمعة، طرفنا الأهلي والزمالك أو الزمالك والأهلي بطلاي الدوري والكاس. طيب اتحاد الكورة حتى يسلم قال لك أنا منظم، ينسحب الأهلي ماليش فيه، ينسحب الزمالك ماليش فيه، البدائل موجوده. طب مين البدائل؟ بيراميدز. طب افرض الزمالك انسحب يبقى الاهلي وبيراميدز. اللي شميته النهارده في اتحاد الكره وانا بتكلم لكن محدش قالها بشكل رسمي، ان هم بيراميدز رجع تاني بعد ما المح انه بصوا ده الخبر اهو لسه نازل حالا، لسه قايل لكم بس نزل حالا اهو في الجول. الزمالك يخطر لاعبيه بالحضور للمران في 9 صباح الثلاثاء في مقر النادي بعد تأجيل السفر الى الامارات، والذي كان محددا له منتصف الليل اللي هو النهارده يعني، لكن في حجز تاني 9 الصبح هنشوف. فالقصه اتحاد الكوره شمينا النهارده كده ان بيراميدز المح تاني انه مش هيشارك، فده مأزق. طب افرض الزمالك انسحب كبطل للدوري، طب تاني الدوري مين؟ بيراميدز، طب ممكن ما يشاركش. طب تالت الدوري مين؟ الاهلي، كده كده مشارك بصفته بطل الكاس لان دي بطل الدوري اللي فات، والكاس اللي فات اللي الاهلي كسبه من كام يوم من بيراميدز على فكره، الفاينل بتاع الكاس الاخير ده. طب رابع الدوري مين؟ طلائع الجيش ولا فيوتشر؟ ناس بتقول طلائع الجيش وناس بتقول فيوتشر، ناس بتقول طلائع الجيش بالمواجهات المباشره وناس بتقول فيوتشر بفارق الاهداف، ومحدش عارف حاجه حتى الان. لو كلمت عضو مجلس اداره في اتحاد الكوره حاجه من اتنين، يا مش هيرد يا هقول لك مش عارف حاجه. ولجنه التظلمات حتى هذه اللحظه لسه ما طلعتش اي قرار رسمي. زي ما قلنا كهربا هيلعب السوبر، كهربا هيكون موجود في مباراة السوبر،
والزمالك مش هينسحب، وكل كلام مرتضى حنفي في حنفي، وهتنزل المرة دي وهيروح يلعب السوبر. لجنة التظلمات يعني قالت ان مفيش اي قرار ضد كهربا وتعليق العقوبة ضد كهربا، وان يعني النظر هيكون بعد حكم القضاء الاداري اذا كان في مشروعية للجنة الانضباط او ليس في مشروعية للجنتها، او لو يعني الحكم صدر في صالح النادي الاهلي وكأن العقوبة لم تكن موجودة. إذا كهربا موجود في السوبر مع النادي الأهلي، واللي عايز ينسحب يوريني نفسه، ولو راجل يا مرتضى انسحب من السوبر.